في بالك اللي برشا ناس يظنوا أن النوم تضييع وقت، أما في الحقيقة النوم أهم من الماكلة وأهم حتى من الرياضة. كان بطلت ترقد، البدن والعقل يبدأ ينهار شوية بشوية. بعد 24 ساعة بلا نوم التركيز يطيح، المزاج يتقلب، وتبدأ تشوف هلوسات صغيرة. بعد 48 ساعة تنجم تحس بدوخة وتولي تنسى حاجات بسيطة، مخك يبدأ يغلط وممكن تعيش لحظات كيما في الحلم وانت فايق. بعد 72 ساعة تنجم تصير هلوسات حقيقية وتولي ماكش قادر تميز الواقع من الخيال. النوم مش مجرد راحة، هو الوقت اللي فيه مخك ينظف نفسه من السموم اللي تتراكم طول النهار، يثبت الذكريات ويرجع النشاط العصبي متوازن. بطل النوم يعني تدخل في أزمة جسدية ونفسية، وحتى المناعة تهبط وتولي عرضة للأمراض. أطول مدة إنسان عاشها بلا نوم كانت حوالي 11 يوم، وبعدها كان في حالة انهيار تام. لذلك النوم مش حاجة من الترف، في بل بالك شرط في الحياة.